ونبدي بهاي الشاورما العربية، بوتيته وشاورما. يلا نبدي، تفضلوا. بيها بوتيته. واو. هنا صاصات مال الشاورما. ضابطها صح. واو. يعني عندي شاورما الدجاج السندويشة، طبعا الدجاج مبين يصير فاتح لونه، هذول الاثنينات اللحم. وهذا منطيني اياه زايد extra، يعني هسه حسبتهن هاي اللي اكلتها 1 2 3 4 5 6 7 8، 8 انواع جبت انا. هذا هدية ممتازة صراحة، شاورمتها رهيبة، طعمها النكهة الأصلية مالت الشاورما. وخلونا نبلش بواحد من ذنا لا يبردن، يا هو منهم تريدوا يا أبطال، تعال هنا. شوفوا لي، أوه بالجبنة. لا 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 لا. أوه شنو هالشاورما حار. واو شاورما لحم، صلصة طماطة جوا طبعا، وغير الشغلات والتوابل. خلوقها. واو. إيه. شوي قلنا ننوع، مو كله سندويشات شاورما، وجبت هنا انا همين وياي. بس شنو هذا؟ ناس تسولف لي. شوفوا كمية اللحم جوا والجبنة الفظيعة. لا تشاقة أكيد. قاعد بي لحم. شاورما اللحم مالته أشبه بالخيال. سوي. يلا يا ابطال، هاي اللي مكسبه هنا اخر شيء. شنو هاي الجبنه اللي مكسبه عليها؟ واه. مستمتع وماشي صح. والطبق الثاني انتهى. I wanna know, won't you let me know? Where do you hide when you leave? وهذا واحد بيهن هدية، يعني ما اعرف ادخله من ضمن التحدي لو لا، نشوف بعدين. كعينة التركية المعروفة والشهيرة طبعا، الشكل تصير بيها خضار وترتيبات وصوص. شنو الطعم يا ابطال؟ اخر لقمة من هاي الشاورما تركيا، نضبها هنا هذا الصوص. شوفوا لي شي رهيب. Okay، شنو هسه نبلش يا ابطال؟ ايش تردون؟ خلوني اطير لي واحد من هذنه. اوه نفتح، شلون راح اسيطر عليه؟ نحن انا شاورما وياها تمن، نجربها والله ويا التمن هالشكل. خليها ناكلها. Wow، شنو انتي؟ او هنا بهذا الحقل كلها سوا. ونجيب هذا الصوص تفرغ عليها كلها، شنو صارت، وتستمتع بيها. يلا تفضلوا، تمن بالشعرية. فكرة تحفة. انتهى عندي اول طبق تمن، وهو زايد طبعا مثل ما قلت لكم، بس شو اسوي بعد؟ وخلوني اقضي على الثاني. Wow، يلا والله كمية شاورما لحم رهيبة على التمن. Okay، اخر لقمة. عندي التمن الثاني. وغلطت طبعا، بلشت بال Powerade. انا عندي كولا جايب وياي zero sugar. المفروض ابلش بالكولا وبعدين اجيب المنقذ اللي هو ال Powerade. تحدي صراحة صعب يا ابطال. الشاورما من الاكلات الثقيلة على المعدة، مو سهلة لان ما بيها سوائل وما ادري شنو، اكل كله جاف وصلب. Okay يا اخي، شنو الموضوع؟ ايش بيه اليوم؟ يلا زين على الحافظات. Okay، خلونا نقضي على هذا ال box، box الدجاج بصلصة الكوكتيل وجوا بوتيتا. اكيد هو هذا هيك يجي نظامه، دجاج صلصة وبوتيتا جوا. Wow. هاي الصلصة الفوق عالم ثاني. شنو هالطعم؟ شوفوا لي هاي القطعة مال الشاورما مال الدجاج رهيبة.